السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، معكم بن هارون هشام. بالنسبة للأصحاب اللي هم يحبون يتفرجوا البيان سبور وما عندهمش لا ديمو القطري المنجوس ولا أي حاجة يتفرجوا بها، كما كان بعض الأصحاب ما عندهمش القمر أسترا، ما عليهم فقط هما يهبطوا آخر إصدار لل VLC، VLC Media Player كما راكم تشوفوا، ويحوسوا على الروابط ولا يتصلوا بيا على الفيسبوك، نبعث لهم les liens جدد لهم يمشيو. كما راكم تشوفوا عندنا مثلا بيان سبور 1، هاو الرابط تاعها، اي كل مرة تتبدل، كل 24 ساعة تتبدل. نحلوا ال VLC ونروحوا الميديا ونديروا ouvrir في lecteur كما راكم تشوفوا، ونديروا coller او لصق ونديروا lire كما راكم تشوفوا. الان راهي تمشي البيان سبور 1 على حساب ال connexion اللي عندكم. تحب تمشي مثلا بيان سبور 2، ما عليك هو تروح للرابط وتدير هنا رقم 2. كما راكم تشوفوا هاي البيان سبور 2. تحب تمشي 3 تروح الى رقم 2 وتدير 3. تحب تمشي 4 كيف كيف تروح تدير رقم 4 وتدير lire. تحب تمشي 5 كذلك دير 5. كما راكم تشوفوا، وعلى حساب ال connexion اللي عندكم، كان اللي عنده 2 ميجا، كان اللي عنده 1 ميجا. واللي يحب روابط جديدة ما عليه غير ياجوتيني في الفيسبوك ولا les amis تاعي يبعثوا لي، غير يبعثوا لي برك يقولوا لي اعطينا IP تاع البيان سبور، وان شاء الله نلقاهم ونبعث لهم. وبارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.